الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أمير المجلس والمنصفون والسامعون الكرام، السلام عليكم ورحمة الله. اليوم أريد أن ألقي أمامكم كلمات مختصرة حول الموضوع الإكرام بين الصديق وآل النبي صلى الله عليه وسلم. هذا الموضوع مهم جدا في عصر الحاضر، لأن الناس مختلفون في ذلك، فاسمعوا وتأملوا. يقول علي رضي الله تعالى عنه: هل أنا إلا حسنة من حسنات أبي بكر رضي الله تعالى عنه. والصديق رضي الله تعالى عنه يقول: والذي نفسي بيده لقرابة رسول الله صلى الله عليه وسلم أحب إليه أن أصل من قرابتي. وعلي رضي الله تعالى عنه يحلف بالله: إن الله أنزل اسم أبي بكر من السماء الصديق. ويقول الصديق رضي الله تعالى عنه: ارقبوا محمدا في أهل بيته. أيها السامعون، سأل محمد بن الحنفية عن أبيه: أي الناس خير بعد النبي صلى الله عليه وسلم؟ فقال علي رضي الله تعالى عنه: أبو بكر. وسألت عائشة رضي الله تعالى عنها عن أبيها: يا أبتي أراك تكسر النظر إلى وجه علي. فقال: يا بني، سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: النظر إلى وجه علي عبادة. أيها الأحباء، ماذا رأيكم بعد سماع الروايات في محبة الصديق لعلي ومحبة العلي للصديق رضي الله عنهما؟ فهم بعض الناس عن قليل من الروايات التي تدل عن اختلاف الرأي فيما بين الصحابة. كان الصديق لا يحب ولا يكرم لعلي، وعلي لا يحب ولا يكرم للصديق رضي الله تعالى عنهما. هذا غلط فحش. وعن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما قال: جاء أبو بكر وعلي رضي الله تعالى عنهما يزوران النبي صلى الله عليه وسلم بعد وفاته ب6 أيام. فقال علي لأبي بكر: تقدم يا خليفة رسول الله صلى الله عليه وسلم. فقال أبو بكر: ما كنت لأتقدم رجلا، سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: علي مني كمنزلتي عند ربي. فقال علي: ما كنت لأتقدم رجلا، سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: ما منكم من أحد إلا وقد كذبني غير أبي بكر، وما منكم من أحد يصبح إلا على بابه ظلمة إلا باب أبي بكر. فقال علي: فقال أبو بكر: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول؟ قال: نعم. فأخذ أبو بكر بيد علي ودخلا جميعا. أيها السامعون الكرام، هذا زمان الفتن، والسلامة في هدي الأسلاف، والأسلاف متفقون على أفضلية المطلقة للصديق الأكبر. وفي آخر الكلام أسأل الله الحياة والممات على أهل السنة والجماعة. والسلام.